بلاك السواقة في الكلام. كنت انا بحالي وايام معدية، جيت على بالي متدلك عليا، اللي جيت على بالي متدلك عليا. عيني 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 على بالي الجرح تدعيلي. قال لك لاصوص ما عجبتنيش. عجبتك الصور تاعي، الصور خير من la Suisse. والله دلس خير من la Suisse. طارية. استغفر الله يا رب. لا علم واحد اخر تقول شوف صار هذاك هذاك. الدنيا عجبك كاع بعد بوقرموط. هنا كاع ايه. لا ضلال عمر مزوار. بس تاع الثلج كاع. كاع قرموط. Lausanne et Genève, 92.7 FM. أغنيات مختارة. أغنيات مختارة. يعجبك النقاء هنا عندنا، لا يقول لك la Suisse نقية. تحية لكم مستمعينا، ونرحب بكم إلى هذه الفترة الفنية من الأغنيات المختارة، وفيها تستمعون. ما واش تقول في la Suisse؟ لا باش مليح. من ألحان والكلمات. لا والو كله خاطئ كاع. كيفاش la Suisse كاع ما عجبتك؟ واش تعجبك؟ ها؟ ايه جينا retard ونقعدوا لهنا ومن بعد كيف نروحوا؟ ايه la prochaine fois. ايه la prochaine fois راه قالت لك دير l'aller وال retour، ديروا تما تخلص l'aller وتزيد تعاود في ال retour، تما تروح منا ب 15 minutes تعاود تولي ب 15 minutes. كون شرينا الخبز منها من la Suisse، ندير لامك الخبز على Suisse. ايوا خبز la Suisse مع خبز la Suisse مش كيف كيف. نذوقوا بارك الله. نذوقونا. شوفنا سي احمد ما كاش boulangerie ما تحبسش. يا خويا انا نشري خبز boulangerie تاع la Suisse. شيكولا صح. ايه الشيكولا مسكرين les grandes surfaces. داك ما لقيتنا boulangerie حبسنا نشرو الشيكولا ونشرو الخبز. شتي لا بالروان ولا بليكي. ايه قهوة الحفصي. قهوة الحفصي.